جسر الجحش مين طالع؟ معلم زكاتك على جسر ابن الحرام. تفضل اطلع. شباب طالع على جسر ابن الحرام، اذا بدكم تطلعوا يلا. يا جماعة ضاحية ابن الحرام مين نازل؟ معلم زكاتك 3 على جسر الجحش. معلم عند ضاحية ابن الحرام معيتها. تفضل يا اخي، ضاحية ابن الحرام يا جماعة يلي نازل. معلم زكاتك على استراد الجحش. يا جماعة ساحة الكر في حدا؟ الحساب دولار اخواتي، اخواتي الحساب كله دولار. 3 على جسر الجحش وفي 2 على ساحة ابن الحرام معلم. يلا يا جماعة يلا. ساحة ابن الحرام هون، هون عند الساحة، عن ساحة الجحش. تفضل. يلا شباب وصلنا عن ساحة الجحش. يلا. السلام عليكم. اهلا وسهلا، تفضل. معلم قديش لتر الزيت؟ لتر الزيت يا طويل العمر معلم 12 جحش صغير. يلا يلا. هي جحش 2 3 4 5 6 7. تفضل معلم. جحش 2 3 4 5 6 7 8 9 10. حبيبي هدول 10 جحاش بس. ايه معلم بيصفى معنا جحش، هلا شوي تاني بجيب لك اياه. يا فتاح يا عليم. شو باخذ حجور؟ لك شيء كرمال الله تركني بهمي، والله متضايق خير الله. يا زلمة افرح، سوريا تحررت يا زلمة. لك يا اخي والله العظيم فرحان بس ما انا حاسس فيني. لك خير والله، شو باك يا زلمة قول لي؟ لك شريك نسيت انا دافع بدل، متخوزق متخوزق دافع بدل. يا قلبي. السلام عليكم. اهلا وسهلا. معلم كيليين زيتون زراف زكاتك. ايه كيليين زيتون ب5 دولار. ايه براسي. شرف. قد ظرف المتة؟ جحشين صغار. جحشين صغار؟ معلم معي 4 شحاش كبار، بيمشي الحال؟ تكرم عيونك. اخ زكاتك بس خبر الركاب تحت اللي بدهم يطلعوا قول له على جسر ابن المنيو. يلا عيدها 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 معلش معلش. سوري سوري درعا بعتها من انت شمعة، سوري سوري درعا.